هلا اذا اطلعنا هون، اذا تطلعوا على هذا الجزء من هون، هذا ايش ناقصه حتى يكمل كل ال power اللي موجودة بال signal او كل ال IRMS الموجودة بال signal؟ كانها واحد، مش هيك؟ فعندي ال total harmonic distortion بقدر اعبر عنه انه I RMS لل signal تربيع ناقص I واحد RMS تربيع على I واحد RMS تربيع. مضبوط. هاي هون لما جمعنا ال I RMS الثاني جوا الجذر يمكن I واحد. هاي هي برا يعني، او بدخلها جوا الجذر، مش هيك قصدك؟ اخذت هاي زي ما هي. هلا انا هون لما جينا طلعنا اخذنا هاي، لو جمعتهم كلهم ايش ضل لهم؟ ايش ناقصهم؟ signal. يعني احنا بنقول I RMS لل signal تربيع بيساوي I 1 RMS تربيع زائد I 2 RMS تربيع الى اخره. مضبوط؟ فضل له هذول. هلا هذول لو جينا دخلناهم جوا بتصير عندي هاي، لو دخلتها هذه هون بتصير عندي I RMS signal على I 1 RMS تربيع ناقص واحد. مضبوط؟ لكن هاي طلع عليها، هاي I signal RMS على I 1 RMS، واحد على واحد على DF، مش هيك؟ وممكن كمان ايش اعمل؟ ممكن اضرب في DF، اذا ضربت في DF من برا يعني ممكن احولها واحد على، او هي العلاقة. okay؟ اذا هي صار عندي علاقة بين ال THD وال distortion power factor لل signal.